السلام عليكم. فيديو اليوم ان شاء الله حبيت يكون هدية مني لعائلتنا التونسية الألمانية اللي مشينا في زيارة ليهم لألمانيا كما شفتوا في الفيديوهات الأخرين السابقين. حبيت نشكرهم، نقول لهم يعطيكم الصحة، ربي يبارك لكم في صحتكم في وليداتكم، وربي يسعد قلوبكم. فرحتوا بينا على الآخر ورانا فرحنا احنا بيدنا برشا وصغار فرحوا. بالحق حبيت نوثق شوية شوية، انا ما نجمتش نصور برشا الحقيقة. شوية شوية اللي لقيتهم حبيت نحطهم باش يقعدوا ذكريات، يقعدوا ذكريات حلوة، حويجه مزيانه، حاجة نفرحوا كي نتفكروها، وان شاء الله باذن الله نعاودوها برشا مرات باذن الله. لهنا الصغيرات قاعدين يلعبوا، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك، ربي يحفظهم وليداتنا الكل يا ربي، وربي يديم اللمة والشمل متاع كل عائلة يا ربي، وربي يعطينا جميعا الصحة والعافية، وربي يديم علينا الفرحة واللمة. لهنا صغيراتي أنا يموتوا على القطاطس والحيوانات الأليفة يقولوا وانا ضد الحسيلو. فرحتهم كانت كبيرة كي لقاو قطاطس، هما 3 قطاطس، اما هما كانوا ياسر متعلقين ولا فيسع معناها تأقلموا مع القطوس هذايا. حسيلو فرحين بيه ويلعبوا معاه، وهو ما شاء الله استانس بيهم، كانوا متعود بيهم. الحسيلو ان شاء الله يعجبكم الفيديو. لهنا حضروا لنا الفطور الصباح، فطور gaufres، أسماء ومحمد وإلياس وليد، هذوما les chefs حضرنا فطور الصباح، وكانت ال gaufres بنينة بنينة على الآخر، يعطيهم الصحة ويسلم يدياتهم. لهنا قعدنا فطرنا فطير مزيان، هما حضروا الطاولة، الأولاد فرحوا بينا ما شاء الله، اللهم بارك، ربي يحفظهم، ربي يديم اللمة وربي يديم النعمة وربي يجمع شمل كل عائلة يا ربي. بالحق اللمة وحدها والله. باهي لهنا ما صورتش الحقيقة، شوية شوية معناها، بالحق حبيت نصور أكثر ما لقيتش حتى فرصة. حبيت نطيب لهم فطور تونسي بامتياز، كسكسي عرس وطاجين وسلطة مشوية وخبز. لهنا قلت لزوج تقريبا الألماني باش هي تعاوني في الفطور وهي تكسكس الكسكسي، شوفوا ما شاء الله يسلم يدياتها. كما قلت لكم ما نجمتش نصور للأسف، هذوما تصور هي بعثتهم لي، هي صورت بتليفونها. هذا فطورنا الأحضر، كسكسي حمص وزبيب والحم وعظام مصموطة وفلفل. هذوما خبيزات مخمرين عملتهم، وهذه السلطة المشوية، وبالطبيعة الطاجين. هكا عملت لهم عرس، قلت عرس كسكسي عرس تونسي. الحمد لله يا ربي عجبهم، قعدنا وفطرنا وتلمينا، ان شاء الله ديما ملمومين في الخير والفرح، وربي يسعدنا جميعا. وهذايا هما نهار حبوا يفطرونا فطور لبناني، جابونا مناقيش زعتر ولحمه ونسيت الاخرى شنو جبنه يظهر لي. وهذيا الفول كان صدقني ربي، والاخر المسبحه. الحسيلو بنين بنين بنين، بسم الله ما شاء الله، نودكم ومشاهيكم. وهكا يوفى الفيديو بتاعنا، حبيت كلمة شكر ليهم للعائلة، وكها إن شاء الله ربي ديما يلمنا ويجمعنا في الخير والفرح والسعادة، وبسلامة في فيديو آخر إن شاء الله.